السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اش اخباركم؟ نتمنى ان شاء الله يا ربي يلقاكم هذا الفيديو في تمام الصحة والعافيه. وكيف تعودنا دائما نبداو كلامنا بالصلاة والسلام على سيدنا، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله واصحابه اجمعين يا ربي امين. دابا البنات غتقولوا لي اكل بلادي فين هاد الغيبه؟ غيبتي علينا غيبه طويله. عمرني البنات ما غبت عليكم هاد الغيبة الطويلة هكا. المهم صراحة الله راكم عارفين جاو عندي الضياف، كنت عيانه شوية صافي ما بقاش عندي الخاطر اللي غادي نصور ولا نهز التليفون هكذايا ونجلس نمونطي فيديوهات ولا وصافي. والله الا عكز سبحان الله، غير كتحبسي على شي حاجة كتكوني كديريها وكيولي يشدك عليها العكز نيت نيت. وهكاك يا البنات وقع ليا والله، كنقول اليوم نصور غدا نصور بعد نصور صافي حتى كتجي شي حاجة اللي كتلهيني عاوتاني وننسى، ونولي نقول لا البنات راه كيتسناوني نوض ثاني نصور. ايوا صافي البنات بقيت من هنا ملي من هنا ملي تدازت الفترة هذه الطويلة. وصراحة الله حتى اليوتيوب كان فيه واحد ال mise à jour خايب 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 بزاف بزاف ديال القنوات مشى لهم الادسنس، بزاف ديال القنوات اللي تسدوا، بزاف ديال الحوايج اللي وقعوا. داكشي علاش قلت صافي خلي هاد القناة ترتاح شي شوية، خلي البنات هما يتوحشوني باش من نرجع ان شاء الله بطاقة ايجابية وحماس كما تعودنا دائما. خليونا من الهم والغم والمشاكل. ايوا واش غندير البنات، لا اله الا الله، هذه هي الدنيا، مرة طالعه مرة هابطة. ايوا حنا غاديين الحمد لله. وهنايا البنات قلت لا والو ما غاديش نصور مع البنات فيديوهات حتى نكمل لهم الجولة اللي طلعنا فيها للشمال كاملة. قلت غادي نشارك معكم، كنشارك معكم الاسمنه فين مشينا فين جينا كلشي. قلت علاش لا، الانسان كيستافد. انا براسي ملي كنبغي مثلا نسافر شي بلاصة كندخل هكذايا ونقلب عليها ونشوف مثلا البلايص اللي كيتكراو، واش كاينين مثلا ديور ولا غير l'hôtel ولا بزاف ديال الحوايج كتكوني واخداهم في راسك فين باغا تمشي، البلايص اللي غادي دوزي عليهم، كتاخدي واحد الفكرة شاملة، ماشي بحال كتمشي لواحد البلاصة مازال ما عارفه عليها حتى شي حاجة. داكشي علاش قلت غادي نكمل مع البنات كيف ما وعدتهم. صورت معاكم في الشمال، في مارتيل، في المضيق، الدار اللي كرينا، كل شيء، اي حاجة مثلا تقديناها ولا تنقول لكم الاثمنه، تنقول لكم فين جات، كل شيء كنصوروا معاكم، كل شيء كنشاركوا معاكم. داكشي علاش قلت غادي نكمل معاكم هكاك. هنا البنات نضنا، هنا راه صبحنا في واد لاو، راه خليت معاكم الفيديو اننا شدينا طريق الواد لاو وبتنا فيها. هنا الصباح نضنا وجدنا الفطور، لقينا الكرموس، خدينا تما الكرموس. البنات عندهم الكرموس واحد الشكل طويل ماشي بحال الكرموس ديالنا حنايا داير. صافي درت هنايا هذا الحليب والقهوة، الكومير، شوية ديال البيض، les galettes كانوا باقيين ليا تبارك الله، عرفتي شحال وحنا كناكلو فيهم وبقاو ما وقع لهم حتى شي حاجة نهائيا. لحقاش ملي كنديهم هكذايا كنديهم للثلاجه، عشان ملي كنرجعهم تنرجعهم نيت في الثلاجة ما وقع لهم حتى شي حاجة. وهذه الدار اللي كرينا قلت غادي نشاركها معكم البنات، واخا راه حنا ما لقينا غير بمشقة النفس، حيت واد لاو واحد القرية صغيرة صغيرة وما فيهاش ديور الكرا بزاف والغلا فيها بجوج. وهنا البنات راه حنا ما لقيناش، غادي نوريكم واحد الاقامة متقابله معانا، كنا كنقولوا ربما غادي نلقاو فيها بحكم زعما متسعه وكبيره شوية، ساعة ما لقيناش فيها البنات. صافي قلنا غنديبانيو، ما يمكنش الليل دركنا وما غاديش نباتو في الطوموبيل، ما غيعدلش مع البنيته. وهنا صورت معكم هذاك البيت ديال النعاس، راكم شفتوا البنات ما فيه لا ناموسيه لا والو، فيه غير ديك الماطله في الارض صافي. وداك الكوافوزه، الماريو مازال ما مكملش الاصلاح، حيت هاد الدار هذه كيديروا لها الاصلاح، صافي من وصل الصيف كيكريوها ما كملوش فيها الاصلاح. هنايا الصالون مع ال séjour، المهم دايرين هاد ثلاثة ديال السادر هنا، الطبيله، التلفازه. هانتوما يبان لكم البنات الحيط مازال ما مفينيش، مازال ما مكمولش، الصباغه حتى هي مازال خاصة. هنايا الدوش اعزكم الله، في الاول راني وريتكم لو دايرين واحد الناموسيه ديال واحد وواحد ماطلات غير صغيورين تما، مثلا لا كانت اسره ولا ما غيكفيهمش بيت النعاس، راكم شفتوا فيه غير الماطله في الارض صافي. الكوزينة صغيرة الله فيها غير هاد ال potager البنات هكايا داير، هانتوما راه ما مصلوحه ما والو، والثلاجه وهاد ال couloir هذا صافي دايرين فيه البوطه ديال ال chauffe-eau وال chauffe-eau خلاص. وهنايا على مكاطل، شوفوا البنات غادي يبان لكم نيت راه حي شعبي، حيت هاد البلاصة غير واحد القرية وتبارك الله عليها الناس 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 بزاف البنات. البنات اللي غيسولوني على الثمن باش كرينا، البنات قال لنا 300 درهم لليلة. المهم بقينا معاه خلاه لنا ب 250 لليلة، بتنا حنا غير يومين في هاد الدار هادي ومشينا. داكشي باش ما وليناش ثاني قلبنا على الكرا. هذاك الليلة الاولى بتنا غير في الليل، وصلنا حتى الليل. وهاد الليلة الثانية هادي نضنا هانتوما شفتوا البنات، وريت لكم الدار، فطرنا وغادي نخرجوا، ما غنرجعوا حتى لاش من وقت، اذا ما عندناش الوقيته فين غنمشيو نقلبوا على شي دار اخرى ولا عاد نجلسوا مثلا كنختاروا ولا صافي. هادي هي الاقامة اللي كنا كنقولوا ربما غادي نجلسوا فيها، صافي مشينا لقينا كلشي عامر تما البنات، وراها متقابله هاد الدار معاها، هي هذه الدار حنا فين كرينا راه فيها برومي. ها انتم البنات، غير هي صراحة الله فين زوينة ان عندك ال parc فين كتوقفي الطوموبيل قدام دارك النيت، ما كتبقايش زعما تقولي ربما نخليها في شي بلاصة، ربما نلقى ال parc ولا ما نلقاش. هادي اللي زوينة فيها. اما الاقامة راه غتدخلي خلاص طوموبيلتك لداخل. وصافي البنات غادي نفطروا، رحنا شدينا الطريق غادي نمشيو للسطيحات وغنمشيو لتارغه. هنا راه بدينا متارغه هي الاولى حيت ما بعيداش على واد لاو شوية، المهم شي 15 كيلومتر بحال هكاك. ما غاديش ندوشو ما حتى شي حاجة، ما غنعومو ما والو، غير غنمشيو ونضربو دويره ونكتشفوا البلايص وغادي نرجعوا. صافي وصلنا هنايا لتارغه، بنتي خلاص هي فرحانة وعجبها الحال وتقرملات بالشمس. هاد الشمس ديال الصفر كامل داز عليها، ومع ذلك تبارك الله عاجبها الحال. ما كتلقى الماء وتلقى الرملة، واخا راه هي ما بغاتش خلاص تدخل للبحر نهائيا، خافت ولا ما عرفتش علاش، واخا انها زعما كيعجبها الماء، هادشي زعما اللي معروف عليها تدوش كتحمق الدوش، واني في البحر خافت واش من الموجات ولا. هنا كنصور معكم صراحة الله زوينة يا البنات ونقيه. وهاد المرة قلنا الا جينا غنجيو لهاد البلايص هكا اللي كيكونوا شوية بعادين على المدينة، تيكونوا خاويين ونقيقين وواحد الطبيعة، والاكثريه كتلقاي غير الاسر، ما كتلقيش مثلا شي مناظر اللي ما يعجبوكش، ولا اكثرية كتلقاي الناس كدا بوليداتهم برجالاتهم بعيالاتهم. شوفوا البنات على عرفتي نقي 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 بزاف يا البنات، انتو تشوفوا الماء ديالو صافي ما شاء الله تبارك الله، وخاوي ما عامرش. هنا البنات راه تقريبا شي 12 ديال النهار، لا لحقاش راه ما نضناش بكري، ولا وجدنا الفطور، ولا بدلنا حوايجنا، ولا شدينا الطريق، ولا وصلنا نيت لهنايا. ايوا صافي من بعد البنات راه حنا جلسنا شحال تصورنا ودرنا فيديوهات وتصاور، وشدينا الطريق ثاني للسطيحات. باش زوينة البنات هاد الطريق هادي كتمشيو كاملة الطريق كتمشيو على جنب البحر، عرفتي واحد المناظر غزاله كتحمق البنات. صافي هنا رحنا وصلنا للسطيحات، نتوما تشوفوا البنات حتى هي واحد ال village ولا قرية صغيرة ما كبيرة، صغيرة صغير داكشي، وني زوين ونقي. شوفوا البنات النقا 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 ما شاء الله، غزاله والله. كنقولوا ان شاء الله هاد المرة الا رجعنا للشمال غنرجعوا لشي بلايص بحال هكا اللي تيكونوا calme، ما فيهمش الهراج ما حتى شي حاجة، وتيكونوا نقيقين، وهما الديور البنات موجودين الكرا، غير هو الثمن راه قلت لكم تيكون مرتفع، تقدري تلقايهم خاويين تقدري ما تلقايهمش خاويين. دابا هذا هو المشكل، انك كتجي تقدري تحطي في شي وضعية انك صافي الدار اللي لقيتيها غتاخديها. بحالنا حتى حنايا البنات ما لقيناش الدار اللي قلبنا ولقيناها خاوية هي اللي شدينا، صافي ما عندناش اختيار اخر. ايوا صافي البنات هنا كنصور معكم تشوفوا المناظر غزاله صراحة الله عجبوني ونقيقين، وحتى انا لبست الشيبي لبست واحد الكسيوه في الشيبي والبيض. ايوا ما نقولش لكم جات صراحة الله زوينة في التصاور مع هاد المناظر. لقينا هنا هادوك الباطويات اللي بحال اللي ركبنا في مارتيل، دايرين تقريبا شي 80 درهم ولا 70 درهم بحال هكاك للساعة. وهذيك الجزيرة راها البنات انا غادي نزومي عليها تشوفوها زوينة حتى هي، راه وسط من البحر كتدخلوا ليها على ما اظن البنات 70 درهم وقيله ولا 60 درهم للساعة بحال هكاك، وكترجعوا لها بغيتي دوزي النهار كامل وقيله 100 درهم، والله ما عقلت البنات على الاثمنه بالضبط. فيها حتى هي la piscine لداخل وفيها هكذا فين تلعبي انتي وليداتك وصافي. ايوا صافي البنات غادي نجلسو نتساراو وندورو شي شوية، وهنايا راه العشية تعاشات على لا والجوع درنا في كريشتنا. هنا صافي غادي نرجعو غادي نشدو الطريق لواد لاو ان شاء الله. شوفوا الطريق كي دايرة كلها كتمشيو على جنب البحر وكترجعوا على جنب البحر ما شاء الله، واحد المناظر كتفرح الخاطر والله العظيم. ايوا صافي البنات هنا نتوما كتشوفوا العشية، صافي قلت لكم جانا الجوع، رجعنا البنات للواد لاو. هنا تقريبا راه شي 7 ديال العشية. هنا صافي جلسنا في واحد ال resto، هانتوما تشوفوا البنات راها متقابله مع البحر، كيبان البحر قريب. انا كنزومي لكم باش تشوفوا مزيان هاد البليصه، هاد الزنيقه هذيك كيبان منها البحر حيت ما مبعدينش. صافي غادي نشدو هنايا غادي نتغداو ونعمرو كريشتنا، وعاد ديك الساعة نشوفو شنو غنديرو. صافي البنات تشهينا صراحة الدجاج وتشهينا الحوت. وهنا البنات الحوت واخا زعما منطقة ديال البحر وما نقولش لكم تبارك الله والغلا نيت لا في الماكلة ولا في الكرا ولا في كل شيء. هادشي شوية الحوت البنات راه 50 درهم ولا 1200 ريال 60 درهم بحال هكا. ايوا صافي غادي نتغداو ونرتاحوا شي شوية. ايوا عاد نشوفوا شنو غادي نديرو. هنا كنولي نزومي لكم، عرفتي جاي هذا ال resto مع كل هزاج كتجي مباشرة مع البحر هكذا كتشوفيه قدامك، صراحة الله غزاله النيت. هذا هاد الوقيته راه صراحة ديال الكاسكروت ديال العشية، غير حنا حيت ما فطرناش بكري وما رجعناش بكري. ايوا عاد دزنا نتغداو ان شاء الله، اللهم اديمها نعمه يا رب وحفظها من الزوال. صافي وهنا زويتينات مشرملين، الدجاج بالروز ديالو بالفريت شوية المناضه والماء. ايوا صافي من بعد ما عمرنا الكريشه ديالنا مشينا كنتمشاو على جنب البحر. هانتوما تشوفوا صافي راه الليل اصلا ما بقى ليه والو، غادي تنزل الظليمه. شدينا واحد الكريسات هكا على جنب البحر غادي نشاهدوا الغروب الشمس حتى تمشي الشميشه. صافي راه اصلا ما بقى ليها والو، ما شاء الله واحد المنظر غزال. ايوا بالليل ما نقولش لكم واحد l'ambiance كيكون، واحد النشاط لا علاقة عاوتاني بهذا ال village بالليل مع النهار لا علاقه، سبحان الله. بالنهار جو وبالليل تاني جو، في العشية جو. ورحنا ما رجعناش البنات للدار، لحقاش الا رجعنا غادي ندوشو، غادي نتعطلو، غادي يمشي الحال، ما غنخرجوش بكري وما غنرجعوش تاني بكري. واخا هكاك رحنا معاك كنرجعوش بكري، 2:30 3 عاد كتلقانا راجعين للدار. ايوا هنا البنات لقينا هاد الترانات هادو كيتمشاو نيت في ال chantier، صراحة الله زوينين ولاو دايرينهم، شفتهم هنايا في الشمال وشفتهم حتى في هادي في افران، حتى في افران دايرينهم كيضربوا دويره هكذايا على المدينه. واخا هنايا غير village دايرينهم صراحة الله زوينين، والموسيقى عرفتي، والنشاط والشطيح ما شاء الله. الدراري الصغار فيما سمعوا الموسيقى ولا كينوضوا كيشطحوا. ايوا هذوك البنيتات والوليدات اللي كيبانوا لكم داروا لنا تبارك الله l'ambiance مع الموسيقى بجهد نيت تبارك الله، تقولي شي عرس ولا شي مناسبه. ايوا صافي ركبنا بهم، الثمن اللي غيقولوا البنات واقيلا 20 درهم، 20 درهم ولا 15 درهم الواحد هكذا. صافي كيضرب بيك دوره في المدينه، داك الشارع الكبير نيت تيديك منه وتيردك من الجهة اليسريه، هذاك نيت هو اللي عندك فين غادي تساري، ما عندكش شي بلاصة اخرى اللي غادي تشوفيها. ولا هنا كيمشي على جنب البحر، والجهة الاخرى كيرجع على وسط المدينة فين كاين la foire، فين كنت صورت معكم داكشي. صراحة الله غزال يا البنات. كاينين جوج، كاين هذا في الزرق والبيض وكاين هذا اللي في الاحمر والزرق. وصافي صافي غادي نضربو دويره هكذايا ناشطين لاعبين مع اني صافي راه تغدينا النيس، بقينا شبعانين، راه ما ولينا تعشينا ما والو البنات. صافي النيس راه بقينا متوخمين، بنتي حتى هي ما بغات لا تاكل لا حتى شي حاجه، حيت دخلنا معنا واحد كاسكروت حتى واحد ما قد يولي ياكلهم، قلنا ما نعرفوا ربما يجينا الجوع حيت ندخلوا للدار. ايوا صافي غنكملوا. ها نتوما البنات هذا راه هنا راه باقيين على جنب البحر، غادي يدينا واحد الطواله، المهم تقريبا واحد نص ساعة اللي كتركبي فيه وكتولي تاني تنزلي، وعامر والدحاس عليه. الا ما طلعتيش البنات تما كاين لا نوبه لا والو، تقولي زعما غادي نجلس حتى الاخر ونطلع والو، الا ما ركبتيش صافي كتلقاي البلايص عامرين. عاوتاني كيجي الثاني كذلك، حيت حنا في الاول شفنا الناس كيتهاربوا وتيركبوا، قلنا صافي راه حتى زعما حتى يطلعوا الناس وعاد نطلعوا، صافي لقينا البلايص عمرو. ثاني من جا هاد الزرق هذا صافي ركبنا فيه. ايوا هنا غادي ندوزو على la foire، عاوتاني النشاط والموسيقى. ايوا البنات الا كنتو وصلتوا حتى لهنايا عجبتك القناة ديالي فضلا وليس امرا اشتركي وفعلي الجرس باش يوصلك كل فيديو جديد ان شاء الله يا ربي، وخليوا لي واحد الكومونتيرات زوينين في حالكم والهلا يخطيكم عليا، راه نتوما مالين هاد القناة، نتوما اللي كبرتوا هاد القناة. انا قناتي بديتها صغيرة صغيرة صغيرة، عمر ما درت لها لا اشهار لا والو، كنقول خليها البنات كيف ما شافوني نهار الاول وتعودوا عليا هكذاك غادي يبقاو معايا في القناة ان شاء الله. واخا نغيب عليكم ونطول راه ربي اللي شاهد عليا، راه كنبغيكم في الله. واش غادي نقول لكم البنات، ما سخيتش بكم الفيديو فوق ما كيوصل للنهاية ديالو، والله ما كنسخى بكم. الى فيديو اخر ان شاء الله غنكمل معكم الجولة وغادي نرجع معكم للروتينات كيف ما تعاودتوا عليا، روتينات حماسية ونشاطيه وطاقيه وكل شيء ان شاء الله يا ربي. يلا البنات الله فراسكم، الى اللقاء الى فيديو اخر ان شاء الله، دمتم في رعاية الله وحفظه.